شرف عظيم أن أتولى رئاسة مصر، مصر التاريخ والحضارة العظيمة، مهد الأديان ومصر الأنبياء، منبع الفنون والآداب والعلوم. سيادة المواطن ابن مصر، يا حر ابن حر، بعد التحية والسلام شايل لك رسالة، كمل مشوارك بالسكة لسه في أولها، قول بس يا رب وربنا على خير هيكملها. لو شلت أمل على سيادتها وحدودها تشيلها، ما انت من البلد اللي تملي بتجيب رجالة. سيادة المواطن استعد تكمل بجد، والحمل لو يتقل عليك ارمي عليا، مدد لك ايدي وكمل دوافع، وعارفك من العشرة إنك قد المسؤولية. إحنا هنفضل نشتغل ونبني ونعمر في بلدنا لآخر لحظة. بيكو كلكم. كنا عايشين في منطقة هنا تل العارب عشوائيات، أصبحنا في روضة السيدة، عايشين حياة كريمة. كناش لاقي النور، كناش لاقي المية، ما كناش نقدر حتى ننور في الليل. من دلوقتي بقت حلوة مش زي الأول. الأول كانت زحمة وكانت الطرق صعبة، لكن دلوقتي الطرق والكباري والكلام ده كله وفر معانا وقت، ووفر معانا في البنزين، ووفر معانا في كل ده. فالحقيقة حاجة حلوة بصراحة، حاجة خير لينا والبلدنا والولادنا. إحنا خلاص، لكن الأولاد هيبقوا مبسوطين. والله بجد مش مجاملة، فعلا اللي بيحصل ده غير طبيعي. مصر بتتبني من جديد بأكبر وأوسع. اللي انت عايزها هتعمله ان شاء الله يبارك لك. خد مكاني. لا ليكي مكان. لا انا عيني لك من كل مصر. حبيبنا والله تبع رئيسنا طول العمر. ربنا يوفقك يا رب. ده مأمور من فوق، من عنده من فوق. ربنا يخليه لنا يطول لنا بعمره ويعمل احسن حاجه للبلد. الله يديك رزقك، الله يديك عمرك، الله يوسع عليك ويخليك ويطول عمرك ويعمر بيته ويخلي لوالده. اب بتتعامل معانا بروحك وبقلبك، وما بتسيبش اي مصري يكون عنده مشكله الا وبتسعى ان حضرتك تساعدنا وتحلها. اهم جميل وانا بحبك جدا يا رب. اسالك باسمائك التي لا يعلم مكانتها سواك، ان تعطينا وترضينا، وتكرمنا وتنصرنا، وتسترنا وترزقنا. اللهم امين يا رب العالمين. كل عام وانتم الف خير وصحه جيده يا رب. كل سنه وانت طيب، وكل سنه في الانجازات وفي امن وامان. كل سنة وحضرتك طيب يا ريس وعقبال 100 سنة. كل سنة وانت طيب يا ريس. كل سنة وحضرتك طيب يا ريس. كل سنة وانت طيب يا ريس. كل سنة وحضرتك طيب يا ريس. كل سنة.